استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله
ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير. ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير. فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا. إن عليك إلا البلاغ وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور. لله ملك السماوات والأرض. لله ملك السماوات يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء يهب لمن
لله ملك السماوات والأرض لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا ويجعل من لله ملك السماوات والأرض لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا
إنه عليم قدير وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا. الحمد لله. شكرا. أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء. إنه عليم حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. خليك وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله
تسير الغموم وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تسير الأمور بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر بسم الله الرحمن الرحيم والفجر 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 وليال عشر والسبع والفجر وليال عشر والسبع والوتر والليل إذا في ذلك قسم لذي حجر ألم تر
يخلق مثلها في البلاد. والشفع والليل إذا يسر هل ذلك قسم لذي حجر. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر في ذلك قسم لذي حجر. ألم تر كيف فعل ربك مسلم الله ألم تر كيف فعل ربك إرم ذات العماد
التي لم يخلق مثلها في البلاد ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك إن ربك لبالمرصاد ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه ولا يوثق وثاقه النفس المطمئنة إلى ربك راضية مرضية
فادخلي في عبادي وادخلي جنتي فادخلي في عبادي وادخلي جنتي يا فادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق الله العظيم.